ديريكتومون الشعب يجيني ولا انا جاتني قلت لها السلام عليكم جماعه. كنا نهضروا على الموسيقى، ما نعرف لا عجبتكم ولا ما عجبتكمش الموسيقى تاع الجينيريك تاع الدخله تاعنا، باه نتفاهموا ما هي لا موسيقى لا شعبي لا اندلسي لا حوزي لا راي. ديجا انا كومونسي الديبا حنايا كيفاه راهي لا ميوزيك شعبي من هذاك مي فوالا ما على بالناش. دونك خليكم دوفينيو ان شاء الله واش هي هذا الجور تاع الموسيقى هذه، واللي يلقاها ان شاء الله نعطيوه الجائزه ان شاء الله. نعم احسنت السي كمال. نعم السلام عليكم، معكم خوكم كمال، ومعنا اليوم ان شاء الله في هذا الحصه اللي اسمها قاعده معنا ان شاء الله معنا السي مليك. معول عليك متشرفين. دعم المقابله الجايه هذه معنا السي مليك ومعنا السي نينو ايضا. نصر الدين. نصر الدين والله نينو انا نعيط لك نينو. نصر الدين. انا نعيط لك نينو. يا جماعه تحبوا تعيطوا له نصر الدين عيطوا له نصر الدين، انا نعيط نينو تسالني معليش ما تسالنيش صحيت. يعني حبينا عندنا وقت كبير وحنا نخمو، حبينا مولفين نهضروا بين بعضنا، نقعدوا نشيخوا ساعات طويله. حبينا نبارطاجيو معكم هذو لي بتي مومون هذو، نحكيو معكم ونمدوا ان شاء الله افكارنا اقتراحاتنا، نهضروا على كلش بكل شفافيه. راح نهضروا على الرياضه، نهضروا على الصحه، نهضروا على لي سيونس، نهضروا على البوليتيك، نهضروا على الدين، على المجتمع، راح نهضروا على كل دومين اللي يهضروهم جماعه مع بعض. وانتم ان شاء الله تكونوا معنا ان شاء الله وتسمعوا، بتاتر تستفادوا حوايج يفيدوكم، بتاتر تفيدونا بحوايج ما كنا ما نعرفوهمش. خلي سي مليك ان شاء الله. مليك ثاني يعني جو بونس راك حاب تهضر. لا البيت فات تاع ليميسيون هذه. السلام عليكم داير ورحمه الله وبركاته، متشرفين باش نلقاوكم بالليميسيون نيميرو 0 هذه. سما يعني ما تحسبوناش عليها، هذه سي البريمير اسي كيما نقولوا، سي البريمير اكزرسيس. المهم الحصه هذه en fait خممنا فيها ديجا بليزيور فوا مع كمال، ونا دي زيشونج فان قدام مره وحنا نحكيو ونقصروا واش راح نديروا منا. زدنا ديسكوتينا دانيير مع نينو بور فوار ان فات وين رايحين نروحوا بها هذه ليدي هذه وكاسكون بو فير. مي اون فان كونت مع القسره هذه وهذاك قاعده قصرنا بليزيور فوا كوم سا لحقنا لهاد ليدي تاع ليميسيون. L'idée de l'émission, c'est une émission qui m'a dit comme Kamal, ou je pense qu'il va présenter aussi Nino. D'ailleurs, je l'ai appelé Nino, spontanément. Nino. Donc, l'idée, en fait, nous avons une émission très décontractée, mais nous avons un socle باين هكذا politique, ou économique, ou intellectuel, ou je ne sais quoi. C'est une émission qui est diversifié, varié, فيها قدان حاجه، فيها قدان كونسيبت. نيزيتي با عندنا نهضروا واش من لغه نهضروا بها، سامحني بواش يحبوا بواش يحبوا والله العظيم واش يحبوا علو نديروا دارجه عربيه فرونسي طارش برك لي شونج. المهم احنا تو سكون فو ان فات سي transmettre des messages, c'est ça le plus important en fait. C'est transmettre des messages et puis نقصروا et puis on échange aussi. هذه هي l'idée تاع كمال وتاع نينو تاعي انايا هذيك، سي لانتراكسيون en fait. سي نتوما حنايا اون بروبوز كيك شوز، مي نتوما ثاني تاليمونتيو تاع ليميسيون. واش قال لك كمان سي تاليمونتيو ومدوا رايكم ومدوا دي زيدي اوسي، واش رايحين نكونوا كيفاه. Enfin bon, on verra ça, Inch'Allah, au fur et à mesure. Nino, Tani, Khalibou, la parole. D'ailleurs, on l'a appelé Nino. Nino. C'est donc Nino. Donc, salam alaikum. Le nom de l'émission, c'est Garda Ma'ana, c'est ça. Je pense pas que je vais la présenter mieux que Si Kemal ou Si Melik. Je ne sais pas si on précise ou pas, Bildir Ana Fal Gharba. Et surtout pour la langue, parce que بدينا نوالفوا انا واحد من الناس peut-être نتوما ثاني منين نهضروا en langue française, mais on va essayer de garder العربيه. peut-être pas العربيه الفصحى parce que بدات تروح شويه. peut-être ça sera l'occasion نعاود نقلبوا شويه. هضر باللي يريحك. pour l'instant انا واسمو on va essayer de parler بالعربيه. واش يساعدك؟ Sinon oui, la première fois qui nous a contacté si Kemal هضرنا مع سي مليك على الحصه على le concept et tout. Moi j'étais chaud, حاجه لي ça m'intéresse beaucoup.
كيما بزاف من الناس انا ثاني كنت sur YouTube tout le temps à chercher les chaînes اللي justement il y a des discussions, il y a un débat, il y a tu peux apprendre, donner l'avis تاعك, tu es dans la participation et c'est ce genre d'émission que cherche ce genre de chaîne, on va dire que je cherche toujours. Donc ouais, c'est franchement moi je suis là pour apprendre et pour parler aussi, donner mon avis, essayer de donner quelque chose avec mon humble expérience. surtout dans le domaine تاعي. سامحني نينو. سمعت تفضل. شنو هي المواضيع اللي راك حاب تفضل يا حابك تهدر. شنو اعطيني المواضيع اللي تقيسك اللي حاب تهدرها اللي حاب تبارطاجي بها تبارطاجي لو بوين دو في تاعك مع الناس هذه المواضيع اللي تقيسك الحساسه هذه. خاطرش كل واحد فينا عنده مواضيع هكذا. وي البرينسيبال موضوع on va dire انا اللي حاب نهضر عليه سي لا سيتوياسيون تاع البلاد تاعنا تاع لافريك اون جينيرال تاع افريقيا ماشي غير الجزائر المغرب المغرب وتونس في dans tous les domaines et après en particulier le domaine تاعي tout ce qui est IT, tout ce qui est informatique et nouvelles technologies. Donc ouais, c'est le grosso modo c'est ça le principal موضوع. شكرا ديجاك هدرت ديجاك عبرت سيدي بعبرت عن شعورك مليك قول لي الله يسترك le plus important. Non Kamel, والله العظيم ce qu'on voulait échanger c'était de tout et tous les sujets sont importants et intéressants et احنا مثلا on a des profils en fait qui sont différents. كل واحد واش قرا داير تعرفنا احنا مع بعض في لافاك وعشنا مع بعض في لافاك يعني ها ما نعرفوا بعضنا من هذا الاكسبيريونس هذه من قبل مي ولكن احنا نحاولوا نحكيو معاك على دي سوجي ديفيرون كيما قال لك نينو توسكي انفورماتيك اي تي منا الي عجور نينو تتكسروش راسكم بوزي لا كيستيون خاطيكم نشغل توسكي اي تي قالها جاك اي تي كنوزه كي اي تي ما تلحوش اي تي نقول لكم اجور ما تكسروش شوف اسمع نديروا له عقوبه مش تقول اي تي قول الاعلام العالي عندي مش الاعلام الالي الاعلام العالي هاي الاعلام العالي توسكي اي تي حنايا كيف نقول لكم tous les sujets m'intéressent والله tous les sujets m'intéressent بصح انايا عندي j'ai une tendance en fait à tout ce qui est j'aime beaucoup tout ce qui est géopolitique associé à l'histoire ou l'économie. J'aime beaucoup, Dieu seul sait, ما عندي حتى un profil économique ما قريت l'économie ما والو mais c'est quelque chose qui m'intéresse mais qui m'intéresse dans quel sens على جال البلاد على جال le développement تاع البلاد على جال le développement d'économie تاع البلاد c'est ça ce qui m'intéresse beaucoup. Le reste après والله العظيم ombre et poussière. Mais tout ce qui m'intéresse c'est ça en fait, c'est l'orientation, ça apporter des idées, apporter des solutions. On n'est pas voilà Kamel اسمح لي je te prends 30 secondes en plus. En fait à chaque fois qu'on discutait avec Kamel, on a eu avec d'autres collègues, Inch'Allah Barbi, ممكن منا وجاي Inch'Allah Barbi يكونوا des invités وذاك. On parlait à chaque fois nous, on était orienté solution. On n'a jamais été négatif. Donc probablement qu'on va vous faire un comparatif. Voilà, on va vous faire un comparatif. مثلا بين هذا كاز وهذا الفنجان pourquoi celui-là il est comme ça, pourquoi celui-là il est comme ça. Mais c'est pas dans le sens négatif, nous c'est dans le sens positif, c'est pour donner des solutions Inch'Allah Rabbi, pour donner des idées. ما عندناش la science infuse, c'est pas notre tasse de thé. حنايا on veut donner des idées, des solutions de développement. Et puis après, Inch'Allah, Rabbi, Tsoulah, Allah, Matsoulah, Inch'Allah, mais au moins on donne voilà, des orientations et puis des réflexions. Et pardon, il y a juste un point à aborder rapidement, après de habiter de copier. تفضل الشفافيه احنا نعطوا الشفافيه ما نكوبي والو الشفافيه. Non, juste blague à part, mais le point important, mais en ce qui me concerne, l'IANA, c'est que je vais tout faire
je vais éviter de tomber dans le, je sais pas c'est quoi le nom de moralisateur, c'est-à-dire quelqu'un qui donne des leçons et tout. Moi je suis pas là pour ça, j'ai même pas le. C'est pas le لهنا باش نمد درس الواحد والله هذه هاي لازم كيفاه دير والله هذه كيفاه تو. C'est juste تهضر بالقلب بالعاطفة. Et c'est surtout que je pense que je vais être beaucoup plus dans le commentaire et l'écoute. Mais de toute façon, et je pense que tout le monde vous partagez la vie. Là, pour donner des leçons aux autres, là, genre. Absolument pas, c'est pas le but. C'est ما عندناش. Exactement, exactement. ديجا باش نتفاهموا مليح باش تفهمونا يعني شوفوا ما ننتميو لحتى حزب سياسي ما نساعدوا في حتى تيار ما انا ضد الحكومه ما انا ضد الشعب ما انا ضد الدين ما انا مع الدين ما انا نقول لكم يا جماعه احنا عندنا حبينا نهضروا بطريقه موضوعيه اوبجيكتيف. احنا عندنا ديفو فينا احنا جو بونس العرب بصفه عامه نهضروا بزاف بالقلب بالعاطفه نشتيو الحاجه ما نخموش فيها. احنا حبينا نحيو شويه هذيك لاكوش تاع العاطفه ونهضروا بطريقه لوجيك منطقيه يفهمها الناس الكل. دونك نطلب منكم شويه برك ديسيريو لي فيس هذوك اللي في الراس وكل عندنا دي فيس هكذا يابسين في راسنا وحابسين مواضيع ما كانش. هذا هو الموضوع واحد ما يحركني منه بس ايسيو برك حلوا شويه لي فيس في راسكم وان شاء الله تفهموا حوايج جدد وحنا لا نقدروا نعطيكم منظار اخر كما نقولوا حنا نوتر بوين دو فيو. شفنا المعيشه في البلاد شفنا المعيشه في بلايص اخرى نقدروا نبارطاجيو ليكسبيريونس البسيطه تاعنا هذه معكم. بوتيتر تشوفوا حوايج ما كنتوش كنتوا شايفينهم. حاجه واحد قاعد في ريحه توجور يشمها ما يفيقش بها ينساها يخرج ويولي يشم الريحه هذيك يفيق باللي كاينه ريحه. سي اكزاكتومون هذا هو الميم برينسيپ. احنا حابين ان شاء الله نولهوكم لحوايج باه تشوفوهم وباسلوب يعني مش رايحين نديروا دروس والله رايحين نحطوا رواحنا فاهمين والله نهضروا راكم صحابنا نهضروا له سميناها قاعده معنا راكم صحابنا نهضروا معاكم قد واش عندنا ندزوه لكم. بوتيتر انا غالطين تكوريجيونا انتم تقولوا اسمع سي محمد تاك غلط مليكه وغلط. اي سا سكون اتون دايور سا سكون اتون كما حنا باش نفهموا في حاجه اون فيت قصرنا حكينا ورايحين نابورتيو لكم دي سوجي اون فا ديسكوتي مثلا على تال ايفينمون على تال ايباد اللي عند سينينو والله جي واش عنده اوفا بون بغيت سي بارونتيز فهمتوني فوالا سي با دو لا بوب فهمتوني اون ديسكوت اون بارل احنا نعطيوكم لا في تاعنا او سني نولمون ليدي تاعنا انكم تكون نو قال انا كاين واحد يقول لك Je suis d'accord à 100%. واحد يقول لك نو ابسوليومون با انا شوي با داكور دي تو. عندنا برودوي واحد اخر عندنا كذا واحد اخر عندنا اينيدي واحد اخرى. لو بوت ان فات كو سا سوا اليمونتي حنا نحوسوا نخلقوا جوست ان كون ديشونج برك هذا ما كان ونقصروا فيه نحكيو فيه صافي ان شاء الله بربي يطلع لنا دي زيدي ومن هذوك لي دي ان شاء الله بربي نبروبوز دي سوليسيون. يا خويا او سي جامي على الله عند النهار كاين واحد ديسيدور يسمع يدي يشوف كعفسه ان شاء الله على الله صافي ان شاء الله فوالا هذه افا بون بريف ليسونسيال واش راح نبروبوزي لكم فقرات بدينا فوالا انا خممنا طيشنا شويه هكذا الافكار غوش دروات منا من هيه يسينا حبينا نديروا لكم حوايج متنوعه ما نهضروش برك نقعدوا ساعه وحنا نجغبلوا واحد يرقد واحد يخرج فوالا يسي اون فاريو شويه نوعوا لكم شويه. حبينا نديروا لكم فقره دونك ليميسيون ان بو بري اون جينيرال سامحني كوم سا اون فو فير انتراكتيف كوم سا مور بارك الله فيك ربي يحفظك ان شاء الله بربي. قلنا كمان باغ اكزومبل ليميسيون كيف راك تشوف فيها ا بو بري كدا فيها ان طون. الور ليميسيون نورمالمون ما نطولوش بزاف ما بين 20 et 30 minutes. هذا هو الفورما اللي رانا دوك متفاهمين عليه. لا عودش نتوم تطلبوا منا peut-être vous allez nous demander d'augmenter هذا لو سوي تقولوا لنا يا جماعه نص ساعه ما تكفيش زيدوا لنا شويه والله يا جماعه بزاف نص ساعه نقصوا لنا شويه. فوالا حنا دوك نادابتيو الفورما الروتور تاعكم ان شاء الله واش قلتوا لنا ان شاء الله نسقموا الفورما تاعنا. حبينا نديروا كيلكو روبريك راني فيها هكذا مواضيع كيما نقولوا حنا والله فقرات في الحصه باه نوعوا شوي. عندنا مثلا نحكي لكم عندنا مثلا فقره كولتوريل ثقافيه رايحين واحد فيكم عجبو كتاب عجبته غنايه
عجبو مسلسل، عجبو شريط، عجبو فيلم، عجبو حاجه ثقافيه، يقدر يجي قال يا جماعه راني شفت الحاجه هذه والله هذه ننصحكم روحوا شوفوها ولا قراوا هذا الكتاب ولا ديروا هذه ولا ديروا هذه. يعني فقره صغيره رايحين نديروا مثلا فقره تاع علمني حاجه رايحين نديروا سكون ابل لا فولغاريزاسيون، نهضروا على حاجه تكون بوتيتر يعني تبان كومبليكي ولا اي تيك ولا اكسبسيونيل. يعطيك الصحه نبسطوها ونفهموها لكم ونهضروها بالدرجه ان شاء الله. ما نهضروها لكم شويه خي تعرفوا الدرجه تاعنا، نطرشوا كلمه بالفرنسي كلمه بالعربيه كلمه منا كلمه العربيه جات طلقوا لا كونيكسيون تاع العربيه راه مزال بدات تطلع له الكونيكسيون تاع العربيه دوك يولي يتحل. دونك انه نفهموها لكم باش يفهموا الناس الكل، باش كنا قادرين نديروها بالعربيه الفصحى، كنا قادرين نديروها بالفرنسي، كنا قادرين نديروها بالانجلي. نو الانجلي شويه ضعيف. سي كاش خاطر نديروها بالانجلي واش كاين جوستومون لو بيت انه يا جماعه كاش خاطر نديروها لكم بالانجلي بس قلناش على لاكسون برك تعرفوا فرنسي ولا انجلي ولا عربيه. المهم دوك بالدرجه باش نتفاهموا عليها مليح، نطرشوا شويه بالفرنسي وشويه منا وشويه من هي. ليسونسيال سي تفهموا هذه هي واش حابين نقول لكم. عندنا ثاني فقره حابين نعيطوا الضيف الكتروني، حابين نعرضوا ضيف الكتروني. ضيف الكتروني ها هو الضيف الالكتروني تاعنا نعطي لكم فوالا. بوغ لانستون ما كانش مازال او راقد، دوك نوضوه نعيطوا له نتكلموا معاه نحطوا لكم هنا تفرجوا فيه ومن بعد نديروه معنا وهكذا يحضر الحصه ويمد رايه. يقدر يكون في بلاد اخرى، يقدر يكون ما يبانيش انا وين جوست ان بوين قبل ما ننساها برك. قبل ما تنسى مو بونس اوسي كو نقدروا باه الناس يبارتيسيبيو معنا. On donne, par exemple, là, mais vous me dites si c'est حاجة مليحة ولا on donne la possibilité للناس يحطوا في les commentaires, ça sera sur YouTube j'imagine, يحطوا des commentaires واش من موضوع حابين يهضروا عليه معنا احنا، نشوفوا احنا من بعدها الموضوع اللي الناس بزاف ابوردي في لي كومونتير نخيروه. لا عندنا سي سوجي اللي اون ميتريز كي نوز انتريس نهضروا عليه وهاكم تبارتيسيب معنا. سينو حنا اون فا الي سو دوكيمونتي نشوفوا ناس نشوفوا كيفاش شوف الناس يعرفوا نشوفوا الناس اللي يعرفوا اون سو بريبار ونهضروا على الموضوع هذا اللي عاد. Et si vous voulez aussi, tiens, dans la même continuité, Nino Smahli, c'est d'enchaîner en fait, c'est مثلا يخليوا كومونتير ويخليوا aussi des numéros de téléphone, on sait jamais si on peut contacter la personne اللي العاد راهي assez compétente. قادرة تكون هي ضيف الحصة. On verra. Des idées, voilà, des idées bien. نبداو باللي زيد يا جماعه. Dans tous les cas, l'idée c'est ça en fait. L'essentiel, l'idée c'est de discuter avec des gens, نقصروا معاهم نحكيوا معاهم، يكون عندنا des invités sur un sujet ou sur un autre. Bon, يعني les sujets ان شاء الله بربي يا ربي رايحين يجيو. ما عندناش restriction في les sujets. Mis à part tout ce qu'on demande حنايا c'est du respect. هذا لازم نعاودوها هذه ونعاودوها، ممكن نكرروها ونعاودوها. اللعب ما فيهاش خلاص. لو ريسبي والظرافه كيما نقولوا ولوفرتور ديسبري خويا. انا مانيش داكور مع كمال وكمال والله كمال مش داكور مع نينو ولا نينو مش داكور مع الاخر. سي با لا كيسيون، لازم تبقى في الاحترام، لازم تبقى في الخوا خوا والناس تقبل لا ديفيرونس. الناس لازم انت ولا واش قال كمال الناس لازم تقبل لا ديفيرونس، تقبل انك داكور مش داكور. من كوي با رانا ما على باليش انا بريبار ولا نوفغ دي بوات دو بوندور ولا نو حنايا راه عندنا رانا قلنا لكم ني رانا بوليتيك سكو فو فولي. جوستومون جو بونس اوسي ثاني ميم الناس اللي رايحين نعرضوهم ويكونوا معنا ضيف الحصه، مش معناتها عرضنا واحد رانا معاه باردون والله رانا ضده والله اون بارطاج لي زيدي تاعو. ماشي دوكا لو ديبا هذا هو يكون فيها اختلافات، دوكا ماشي زعما رانا ميم حنايا في ثلاثه اليوم رانا مع بعض رانا احباب تو مي سان فو با دير رانا داكور في لي سوجي الكل ولا فوالا. سي سورتو ضيف الحصه على باليش انا كون نانفيتي وانترفونسيون تاع نقدروا نانفيتيو اي اللي غنبدا يدعمنا شويه. Ça veut pas dire رانا متفاهمين معاه والله على كلش واش يقول ايتو، مي سي جوست دي زابي. ما تجبدش الاسم ولدي، ما تجبدش حتى اللي قبلها، حتى اللي قبلها ما تجبدش. نكوب فيها من بعد.
هو بدا يقول لي كوبي هو من ضمن بدا يقول لي كوبي لازم تكوبي ديروا على ذاك 11 سنه ومن بعد تقدر تكوبيها هذه كوبي هذه واحده نو لو بيت حنا تاعنا انه فوالا اون اوفر لي ديبا اون اوفر لي ديسكسيون اون اوفر لي سوجي ومن بعد نحكيو بون بغا ليسونسيال دونك هذه هي لو غروسو مودو سي ليميسيون زيرو وين نحطوا فيها الكونسيبت برك ومن بعد دوك ان شاء الله بربي اون فا كومونسي ديسي المهم سي نينو سي كمال اسكو دوكا جبتوا دي زيدي جبتوا معاكم اون بواط اوتي عندنا كلش الله يبارك دايز عندنا كلش عندنا تخيلوا دايور تخيلو فيقوني بواحد لابليكاسيون سوبر انتريسونت تخيلو هذه سي اون بلاتفورم ان فيت ديشونج دي ديسكسيون وين نقدروا بليزيور بيرسون بار ميل ils se connectent يقول لكم اجور دي دنقوش لي انايا دنقول لي جان صغار فما بغيت اي بي فوالا صح درت البيبليسيتي تاع تخيلو صاي نو با ابسوليومون با جي با في لا بيبليسيتي تاع تخيلو انا قلت فوالا سي ان بوين باغ اكزومبل صح واش لي سوجي اللي حابين نهضروا عليهم حنا حطينا كلكو سوجي هكذا يعني اون جينيرال هما دي سوجي يعني رايحين يدوروا على المعيشه الجزائريه على العقليه اون فادير الجزائريه المغربيه العربيه العالميه باسكو كل شيء لازق في بعضها كون نديو حاجه نخرجوها من حاجه اخرى تفقد يعني كيما نقولوا احنا المعنى تاعها ورايحين نحكيو على حوايج راني يقيسوا الناس الكل مثلا لا بيروقراسي البيروقراطيه في الجزائر جوبونس رانا الكل عانينا منها على كل كلاش الاخر في كل الادارات كاينه بيروقراطيه مع كل احتراماتي للناس اللي يخدموا في الادارات ولكن كاين مشكل عندنا مشكل كبير في الجزائر كي تروح تجيب ورقه ولا كاغط سي ان غرو بروبليم هذا ان شاء الله راح نشوفوا ترى لماذا كيفاه وعلاه اسكو نقدروا نحسنوا ما نقدروش نحسنوا حوايج بزاف سا سي ان بون سوجي فوالا هضرنا ايضا على ايفوكينا لو سيكتور تاع لا سونتي تسمى الصحه مجال الصحه اجماعه باش البريزيدون يروح يداوي في الخارج ديجا وسامبول كبير دونك مسكين هذا الزوالي ولا اللي عايش هذا نورمال وين راح يداوي ما يقدرش كيفاه هذا الصحه دوك البريفي بوبليك في الجزائر راح نهضروا ان شاء الله على هذا الموضوع وبتاتر نعيطوا كي واحد شاهد يعني يكون ضيف الحصه يكون يعني مقيوس وشايف بعينه باش يحكي لنا ولا عندكم تصاور ولا عندكم يعني هكذا حوايج ابعثوهم لنا بيان سور بعدنا نخليو لكم كلش في لا فيديو تلقاو كلش في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو تلقاو لي ميل وتلقاو وين تكونتاكتيونا راح نهضروا على الدومين تاع لا جوستيس احنا عندنا العداله في الجزائر تلعب دادوس هاك تلوح هكذا لوح جات دوبل سيس جاك از جاك ما على بالناش تدخل ما على بالكش اسكو مظلوم ظالم فوالا راح نهضروا على لونسينيومون فوندامونتال يعني التعليم الاساسي كي يا جماعه اسكو احنا قرينا في الجزائر وقرينا في المدارس الجزائريه قبل احنا نهضروا عليها نينو في الطوموبيل قعدنا تروماتيزي من صغرنا من هذيك العقليات ومن هذيك اسكو مازالوا هذه العقليات اسكو واش هي الخلل واش هي الحوايج الملاح باسكو ما نقولوش غير الحوايج الفرشه لازم نهضروا على الحوايج الملاح ثاني بوزيتيف اون فات باغ اكزومبل في هاد لي بوين هذو اللي حكيت عليهم كمال الله يبارك كامل حنايا يعني ها قلنا لكم مانيش راح كيما قال لكم نينو قبيل مانيش راح نديروا اون فا فار لا مورال ابسوليومون با سي با نوت حنايا ماشي هذا هو لو بوت تاعنا لو بوت تاعنا انه نهزوا دي بوين نحكيو عليهم نشوفوا واش كاين فيهم نشوفوا واش كاين نمشي ثاني بكري سبحان الله العظيم كيما تحكي عن لونسينيمون كاين حوايج مشاو وكاين حوايج ما مشاوش سامحني السلام عليكم سي رفيق الظلمه عندكم ماناش نشوفوا فيك والله غا لاباس خويا الظلمه وماناش نشوفوها دير لنا الضوء كملنا صح سي رفيقه واش راك شوي استنى نسقم لك شويه استنى نسقم الكاميرا باش تشوفنا في ثلاثه اتر شوي السلام عليكم هاو معك السلام ورحمه الله وبركاته خونا مليك هاو معك الله يبارك متشرفين خويا والسينينو متشرفين خويا مليك الله يبارك ربي يحفظك مقبل وانا نقول لهم هو رفيقه ودوك يجي ضيف الحصه لا نستناو فيه شبكه
كمال اسمح لي دقيقه برك نطلع للدار باش تشوفوني مليح. هيا روح في نعاودو غرب نعيطوا لك دوك اللي كان. اسمع كي تلحق للدار وتسقم روحك عيط لي. بربي ان شاء الله باش كان بالطوموبيل. يا حتى مشكل. هاي ان شاء الله في راحتك. السلام عليكم زعما الله بارك الله فيك صح. دوك يراكروش. سامحني كوبيتك مالك خويا. قلت لك فوالا فات تالمو قاعدين نحكيو من هذاك قاعدين نحكيو شوف لي 3 بوين اللي حكاهم كمال مثلا كسا لا سونتي لونسينيومون مثلا ولا لادمينستراسيون ولا لا جوستيس كاين هاد لي سوجي كامل كاين حوايج اللي مشاو كاين حوايج ما مشاوش كاين حوايج او مانيش نحكيو ولا نقولوا باللي فوالا مشينا نو حنا البي تاعنا كاين حوايج الله يبارك يمشيو ويمشيو بيان هذو ما راح نركزيو عليهم نسيو نديفيزيو هاد لي بون براتيك هادو باسكو كاينين لي زيكزامبل الله يبارك نيزيتي با اوسي تكتبوا لنا وقولوا لنا واش كاين كيفاه على كدا ولي زيكزامبل اللي ما مشاوش باغ اكزومبل والله لي سوجي كي نون با باسي نحبوا نفهموا خويا وعلاش كيما قال لك لونسينيمون اللي عاد اخويا من بكري مازلنا ما فريناهاش في لونسينيمون سا كي كيك شوز كي كلوج صح لكن اذا كاين مشكل وهذا المشكل هذا كيفاه ان شاء الله بربي نيفوليو فيه اي بي اون بروبوز دي سوليسيون مدام لا مينيستر ولا مسيو ديريكتور كابيني ولا با امبورت المهم اللي عنده الصلاحيات ولا مستوى التلميذ ولا مستوى الاولياء يعني لا سوليسيون انا نظن ان الحل مش راح يجي من عند الوزير ولا من عند باسكو كون جاي يجي من عند الوزير ولا من عند الرئيس ولا من كل راه جا ذاك العام انا نظن باللي الحل يجي من القاعده من الشعب الشعب كون ما يبدلش نظريته وعقليته وطريقته في التفكير ما يتبدل والو عليه نكمل برك لي سوجي تاعنا هكذا خفيف نطيروا عليهم باش ما نطولوش على خاوتنا برك قلنا هدرنا ثاني التعليم الاساسي وهدرنا التعليم الجامعي يا جماعه كارثه كبيره في التعليم الجامعي كارثه كبيره وراكم كل على بالكم الناس تقرا باش تقرا هذه نهضروا عليها في اخر تقرا باش تجيب العام تقرا باش تجيب العام باش تجيب لا نوت وبعد فوالا وبعد لماذا ما نعرف تي كاين سا سي اون بو اوفرير لو ديبا كمان ان شاء الله انا نهضروا عليه لا بريفونسيون روتيير هذه لي زاكسيدون اللي راهم يصراو اخوتي الناس تموت باطل لي جون كبار صغار الناس تسوق بدون والله غير هبال والله بروبليم كبير يا جماعه بروبليم كبير كنت دي فامي ديسيمي هكذا واش قيل عدنا نشوفوا فيها باللي سبحان الله العظيم نورمال سبحان الله الموت كل يوم وعد ما ديرونجيناش سي امبوسيبل سي غراف سي غراف والله غير سي غراف لا ما هضروا ثاني على السوجي تاع ليميغراسيون الهجره لا هذو ذوك وكل الناس حابه تهاجر ليه هذو الناس هم يركبوا في بابور في فلوكه ويروح يقطع البحر مقمر بحياته لماذا شنو اللي يخلي هذه الظروف يلحق لهذا الديزيسبوار رايحين نهضروا على السبور ثاني لو سبور بروفيسيونيل لو سبور اماتور عندنا احنا الله يبارك لي زاتليت تاعنا هما الاولين في العالم وكل لماذا اسكو احنا الجزائريين فشلانين والله اسكو عندنا اسباب اخرى يعني هذو مواضيع كيما هكذا رايحين نهضروا على لا فيسكاليتي الضرائب هذه يا جماعه في الدول المتقدمه اونتر كيمي ما بين قوسين متقدمه يعني راكم على بالكم واش معناتها النيفو دو في تاعها شويه طالع على النيفو دو في تاعنا راهي سي حاجه مكتوبه منقوشه في الحجر في المارمر ما كانش لعب معاها احنا عندنا لا فيسكاليتي هذه ما نعرفوا شنو هي رايحين نهضروا على الفساد لا كوربسيون وكل تعرضنا في حياتنا هذه لي كونسيكونس تاع الفساد هذا ضرونا قاسونا من قريب ولا من بعيد رايحين نهضروا على لي غوتريت هذه وكل لي غوتريت يعني البلد الوحيد اللي في العالم اللي الانسان كي يخرج لا غوتريت يسلك اكثر من اللي كي يقعد يخدم يعني ليكسيبسيون كولتوريل الجيريان كيما نقولوا احنا لو بوفوار داشا هذا ثاني موضوع يعني كيف يقولوا بالعربيه البوفوار داشا نينو هو السبيسياليست تاعنا تاع العربيه سامحونا داير 5 لغات القدره الشرائيه القدره الشرائيه نعطيكم الصحه احكيوها لي عشكاني باللي يجي فاني تو هذا المره 0 هما اللي ديسيديو لازم لا فيريفيكاسيون القدره الشرائيه دي باسكو نيشك فيها شويه هذا ماشي ديك حكمها بوفوار نقطه اخرى باسكو حكمها بوفوار قدره
شرائيه نهضروا لازم منها جماعه اللي تقولوا لنا حتى ثاني سجلوا واحده راك فاهم سجلوا واحده بالعربيه تعرفها متاكد منها طيشها ونخلف الثار راح نهضروا قلنا لو بوفوار داشا القدره الشرائيه راح نهضروا على لي زيدروكاربور المحروقات النفط وما شابه ذلك في الجزائر احنا هذاك هو واش نبيعوا وهذاك هو واش راه معيشنا دونك جو بونس كو يعني سا ميريت سوجي يعني مليح راح نهضروا ايضا بوتيتر على المؤسسات الوطنيه بما فيها اير الجيري ولا سوناتراك ولا مؤسسات كل واحد حلقه سي محمد ايش راح نهضروا كل ضربه هذو نهضروا في الحوايج راح نهضروا لكم في المستقبل الشوماج هذا اللي في الجزائر هذا البطاله هذه تاع اللي راهي الناس كل في البطاله هذه والله يخدم ماهم ديكلاري ماهم منا مسكين راح نهضروا على لي ترانزاكسيون فينانسيير تاع بسوارد كلشي ندير بالنقود نقدا كيما نقولوا حنا ما كان لا شيك لا فيرمون لا والو هذه ثاني حاجه يعني كراف كبيره بزاف انا مانيش شايفين الخطوره تاعها ولكن كي نهضروا عليها ان شاء الله تشوفوا معنا الخطوره تاعها ومواضيع اخرى ان شاء الله انتم رايحين تقترحوها علينا ومواضيع راح يقترحوها علينا سي مالك وسي نينو ان شاء الله والله ضيف الحصه والله جو بونس يعني كيما نقولوا حنا باش نتفاهموا حنايا كمان من فات عطاكم ليستينغ على تاع بليزيور سوجي تاع لا سوسيتي سوجي تاع كما قال لك ايكونوميك سوسيال سوسيتال تو حنا عندنا لو بوت ان فات درنا ماكنا سي ان فروي تاع ديسكوسيون تاع دي ديسكوسيون ويشونج هذا ما كان سما ماشي سي با فيرمي كنت تحبوا مثلا تطلعوا واحد من الفوق تقلبوه الفوق ولا تحلوا سوجي واحد اخر ولا نديبه واحد اخر اليزي بسم الله فبها ونعمت حنا اوني لا اون فات ثاني مانيش رايحين نعطيو دروس للناس حنا اوني لا سي جوست بور اوفرير لو ديبا برك اون بلاتفورم اللي يشيخوا فيها قاعدين فيها داير القعده هذه هي قاعدين فيها ناس اوني شونج نبار كافي نشربوا ميها نقصروا معاكم نشوفوا ونديسكوت شوي داكور شوي با داكور عندي هاليدي نديروا هذه ما نديروش هذه اون فالي شوز كوم سا وهذا ما كان لو بيوت بار كونتر لا فان نقدر لو ريسبي لوفرتور ديسبري ليكوت ستادير وليشونج ونقبلوا الصحيح والغلط ومنا ورا المشكل ها وانا راني غلط ورا المشكل تصحني يا اخي مي سي سا لو بيوت سي دون لو ريسبي برك هذا ما كان اي تروازيامون اي سورتو لو بليز امبورطون سي دوني دي سوليسيون نبروبوزي دي سوليسيون قالوا خويا عندنا هذا المشكل تاع بو امبورت لو سوجي نهزوه هو راسكم بروبوز مي شتو مش لازم يجي تاعنا حنايا ولا تاع كمال ولا تاع نينو ولا ممكن on va contacter des gens qui sont spécialistes dans l'aéronautique ou dans l'économie ou dans j'en sais quoi ou dans les finances internationales ويقول لنا واش يزعما on est d'accord on n'est pas d'accord c'est applicable c'est pas applicable ونحلوا لو سيجي معاكم وخلاص سؤال هذه سؤال مزيت اسمعني مزيت حاجه برك ما تنساش لا كيستيون ما تنساش لا كيستيون هذه نسيتها زربا نسيتها شاهد استغفر الله باسكو هضرتوا على واش رايحين المواضيع اللي نهضروا عليهم وقلنا ثاني المره اللي فاتت نهضروا على لي سوجي داكتواليتي الموضوع اللي راهم كنقولوا في الحدث وهذه باسكو انا هذه اللي حاجه ثاني سا مانتيراج بوكو باش الواحد نهضر على روحي انا يوبليجي يروح ويكون يتبع شويه واش راه صاري سواء في الجزائر ولا بلايص اخرى ومام في الجزائر مام في اعماق تاع الجزائر باسكو الواحد اليوم مع الخدمه الدار السبور والامورات اخرى الناس يمرها لاكتواليتي انا نشر عاود ما نتبعهاش مره وساعه الواحد يلقى روحو ديكونيكتي من الموند هذا واش راه صاري في لي فيلاج في الادغال تاع افريقيا وهي مليحه يعني نظن الواحد يكون امو على باله واش راه صاري يقدر يفهم شويه ويتبع شويه الامورات هذو اللي يقدر الواحد يرابور دي سوليسيون طون ميو مي او موا يكون الواحد اجور دونك ما نيزيتي با كش ما هكذا تسمعوا بالاحداث هكذا صرات سواء في البوزيتيف ولا في النيجاتيف كش ما جمعيات راه يدير في الخير في كش ما صرا حدث مش مليح ولازم
نهضروا عليه لازم نبرديوه عليه. هذا ثاني انا سي ان سوجي كي مانتيريس بوكو يكون كيما نقولوا لاكتواليتي هذا واش راهو صار اليوم فوالا نولي ça fait partie d'ailleurs des rubriques هذو ça fait partie des rubriques donc là بديت على لا كيستيون تاعك كونترول سي كونترول في فوالا عيطنا السي رفيق اخ رفيق واش راك شويه تشوفوا فيا بيان. انا نشوفوا فيك مليح فوالا قدم شويه باش تبان لنا في الكاميرا استنى نسجلك فوالا هكذا نسجل فيك هكذا تخرج لنا في الكاميرا وركز لي الفيستا هذيك قلت لك ركز لي الفيستا هذيك لونطون يا خويا ماليك شكون؟ او قدها راكم في الكلاسمون ماناش مليح سنا والله مانا مليح. راكمش ملاح والله مانا مليح. وشكون اللي راه ملاح جابوها من ورانا. شوف والله جابوها من ورانا. ولو الغلطه تاع من تاع لونطرينور ولا تاع وانا هي ما كاين لا غلطه لا والو هي لافاف اللي كونترنا. شوف لافاف هذه لازم نديروا لها حلقه هذه كان هذه ثاني دوك سمحنا نبداو ندرسوا تاع التعليم اللي نحكيو كيما نقولوا على السوجي اي سوجي سيدي نبداو دوك بالتعليم نديرهم دوك سما كاين الاضراب وكاين المشاكل هذه تاع لاكيراب تاع الاساتذه فهمت. رفيق سامحني نكوبيك برك انت بيسكو راك ثم حاضر راك شايف حوايج على بالك بهم احنا ما على بالناش بهم. قال يا جماعه السمانه هذه هم المعلمين الكل اضراب ارواحوا نهضروا على السوجي هذا احنا انا معناش ثم ما على بالناش نقولوا لك رفيق مثلا واش راهم ليه راهم دايرين الاضراب على جال واش ونهضروا والله تتمد لنا رايك راك فاهم كيفاه ما كاين حتى مشكل او كونترير هذه هو اللي ضيف الحصه لازم يجيب حاجه. شوف كما دوك هو اسمه الاضراب تاعهم ما يقدروش يديروا في السطيف ما كان لا في السطيف لا في العاصمه لا والو. الاضراب تاعهم راه يتندر في قسنطينه. فكما على بالكم بلي اسم الاضراب راه من التسعينات منعوه في العاصمه ما كانش في العاصمه الاضراب ومسيرات ومنا دونك كاين حرب ما بين الوزاره تاع التعليم وما بين الاساتذه هما راهم يطالبوا كيما نقولوا بالحقوق تاعهم تسهل لهم الخدمه تاعهم فهمت كيفاش. ولي انا شخصيا انا كاين كيما نقولوا مؤامره من عند الوزاره بالذات راهي ضد التلاميذ نتاعنا ضد ولادنا. انت درك انا عندي وقت انا ملي سمعت بها صنف في الدوله الالمانيه المعلم هو اللي خدم كلش. هي نورمالمون كمال اخوتي المعلم هو اللي يكون الصالير تاعو خير من الطبيب خير من المحامي. انت سبحان الله دوك شكون انا غادروا انت معلم يسلك قد من الزوار يلعب 90 دقيقه يدي 10 ملايين بريم دو ماتش. انت معلم هذا عطيه نتايا كلاسه فيها 40 تلميذ وتحوس طالبو بيخرج لك نتايا هذو 40 هذو يخرجهم كيما نقولوا حنايا دي كاليتي يخرجهم يتيديو فاهم كيفاش نحوس نهضر انا. انا فاهمك هما درك قادرين يلبيو لهم الرغبه تاعهم والمطالب تاعهم. وشنو رفيق وشنو هما المطالب تاعهم؟ يحوسوا شنو يزيدوهم في الشهريه يحوسوا ينقصوا التلاميذ في الكلاسه يحوسوا هما يطالبوا تحسين المستوى المعيشي تاعهم. دونك يزيدوا لهم في الشهريه من جميع النواحي هذوك راهم يطالبوا هما. فهمتوا كيفاش؟ هي دوك انا ليا كيما نقولوا مواطن بسيط وما عندي لا من انا لا ما تلبيلوش الرغبه تاعو. دقيقه برك رفيق مثلا يعني مثلا قداه راهم يشوفوا فيها صالير يعني كوريكت مثلا للمعلم قداه واش راهم يحوسوا يعني قداها بابري هاي مثلا كيما نقولوا حنا لا كيما كاين المعلمين مازالوا يخدموا بالكونطرا بيرسموهم يعني مي نحكيو على المرسمين مثلا قدا يحوسوا صالير مثلا برك ماهيش يعني مثلا انا كنت جيت وزير تاع التعليم
رفيق وزير كيسلك 10 مليون كيسلك 10 مليون مش خساره فيه. داكور. فهمتني ولا دوك انا سامحوني سمعني مش داخل في القلب الحدث. مش كيما نقولوا مع الكنابيس تاعهم هما ولا راني منخرط معاهم. تسمى حنا الشعب واش راهو يشوف. بصح انت عندك ولادك يروحوا يقراو دونك راك مضرور بهذه الوضعيه. دوك انا هذه شوف اخويا كمال دوك انا عندي بني يقرا كي تولي انت شاك فوت له لاكريد وما يقراش فين المطفره في بني انا في الطفل باسكو انت ولد الوزير وولد المعلم هذا اللي راه مدير لاكريد يقراو ولا انا قلت لك كاينه مؤامره عندهم هما كيف يحوسوا يكسروا من الانتظارات لا به ولادنا حنايا يخرجوا جهاله يولفوا حنا بكري كنا نتوحشوا كي غير استاذ سبحان الله صح كاينه والله هذه سيفري هذه والله سيفري كاينه من ما كاينش كنا عندنا نديروا له السبوله هذيك تيسير نحيو السبوله ونديروها له جوال الباب زعما كش ما يصرى له جامي والله ما حب نحكي لك انا تاع سبوله تقري فينا معلمه نفرحوا وقت تجي عيد المراه سيفري والله غير سيفري صح والله راكين اسمع رفيقه كي المعلمات تولي اونسانت هذيك هي الفرحه الكبيره تغيب مره وروح نعس فيها اكثر مره تلها صح والله سيفري والله دوك هما ديروا تخطيط والله يا كمال شوفوا خاوتي انا نحسب النظره تاعي انا كاين تخطيط راهم حابين يحطموا الجيل تاع اولادنا حابين يخرجوه كيما نقولوا حنايا جاهل امي ليه به ولادهم هما مع الوقت كيما نقولوا 20 سنه 30 سنه ولادهم هما اللي يعودوا يحكموا في ولادنا راح يقلبوها وراثه دوك تاع ولاد اللي راهم في الجيش ومنا هم مدخلينهم وكل في الجيش في اسباب الامه وولاد تاع هذو تاع المسؤولين هذو الديبيتيه والوزاره هذو ولادهم يقراو صديقوا يقراو في الخارج ولا يقراو في مدارس خصوصيه هكذا اسمه ولا مستغرب لي ودني ليه واش مدرب نتاعو صح انا دوك انا كي انت باغ اكزومبل دوك انت معلم دوك نولي ندور انا على معلم ندور عليه انا هي دوك كيما قلت لكم انا نعطيك انا اقتراح تاع باغ اكزومبل وزير تاع التعليم يخمم في مصلحه الشعب اروح انت معلم واش تحوس المطلب نتاعك واش كاين تحوس على الصلاه سقم لك كما نقولوا المستوى المعيشي نتاعك حوس نوفر لك العمل نتاعك في راحه تامه كما يقولوها هاو نعطيك انا هذه بس نحكي لك كونديسيون حاجه واحده قلت لك كل دوك جات الوزاره هذه وزاره التعليم حابه تخمم على ولادنا تخمم على الشعب انا نعيط انا المعلم هذا انت تحوس دير اضراب علاه دير اضراب تحوس على المستوى المعيشي هاك الصالير نتاعك تحوس نحسن لك المكان العمل نتاعك ها ولا ذاك المطالب نتاعك وكل غنقضيها لك بصح كاين شرط الكونديسيون ممنوع عليك دير دروس خصوصيه انا عندك قسم فيه 40 تلميذ على الاقل تخرج لي 30 تلميذ قارئ فهمت هم ولا ما كاينش لغه الحوار دوك تقدر تلقى من الاساتذه كومبليس مع الوزاره انا هذا واش راني نشوف انا باسكو شوفوا خوتي هي الحلول كاينين على انا مواطن بسيط النيفو تاعي كيما نقولوا بالنسبه لهم هما متكركس كيف انا نلقى الحل هذا هما ما يلقاوش الحل هذا كاينه عظيم كاينه واحد تاع الالمان هذه ميركل هذه والله جو ديزافوكا يطالبوا بالحقوق نتاعهم قالوا لها ديرينا مع المعلمين علاه يعني المعلمين اكثر منا هما في الرتبه في كلش واش قالت لهم هي قالت لهم هل يعطيكم قلبكم نديركم مع المعلم اللي قراكم ولا حكم لهذه الدرجه سبحان الله نقولوا احنا المعلم كاد ان يكون رسولا كيف انت معلم سبحان الله اللي يربي الجيل ويقري الجيل ويثقف الجيل يكون الجيل ديروا انت مسكين يتكركر تلقاه انت برا يدير في الاضراب وهاز بلاكا سبحان الله ويجوا يضربوا لا بوليس ما سيقرا والله غير سيقرا والله صح
المشكل. يعني شكرا رفيق، خليناك دخلت هدرت لنا على السوجي تاع التعليم. انا هدرنا على بس ما هدرناش على سوجي يعني مخصص، هدرنا عموما، قلنا رايحين نهضروا على التعليم، رايحين نهضروا مي كي عاد قلبك مغدد على التعليم وفرغ اخويا، نحطوها في الفيديو ان شاء الله، نديروها ان شاء الله تخرج لنا في الفيديو. وهدرتك هذه اللي هدرتها كل هاي مفيلميه ان شاء الله نحطها في الفيديو تاعنا. ليش انا عجبنا الوقت المحدد، عندنا ساعه وحنا نجربلو. باش نوليو نكوبيو لونغوجيسترومون ونكملوا ان شاء الله بين بعضنا. تحب نكملوا نشيخو خويا رفيق؟ اوكي صح. ها يا جماعه شكرا تبعتونا. انا طولنا شفتها الحصه الاولى ما عقبت يعني على بالك مع لي شونج مع لا ديسكسيون مع لا ميزون بلاس وهذاك ما عقبت. لا قلنا نص ساعه خاوتي، قلنا نص ساعه ما ساعه. لا فوت تاع نينو نص ساعه. نينو شوف اسمع، نينو نديروه وزير الوقت. نينو عنده الساعه نورمالمون عنده لا بوندول اليوم. نينو قفلت الوقت تاعك حبس. برك واسمه هذاك اللي يقولوا الحكم تاع البرلمان هذاك الكلمه الى السيد يقول لك سي فري لازم. شكرا جماعه، ميرسي، شكرا لكم. ان شاء الله نتلاقاو وقت نزيدو نتلاقاو السمانه الجايه ان شاء الله. باذن الله ان شاء الله نديروا لكم فيديو جديده وراح نهضروا على موضوع جديد. ها يبقى على خير. الله في رواحكم والسلام عليكم، في امان الله، كثر خيركم.